مساء الخير للجميع. اهلا وسهلا بكم جميعا في بيتكم الثاني المركز الجماهيري دير الاسد. فباسم اداره المجلس المحلي انا وابو جواد واعضاء المجلس وموظفي المجلس وكل ما يتبع المجلس، فباسم إدارة المركز الجماهيري وأخص بالذكر رافع الأسدي وزملائه، باسم لجنة فعاليات ثقافيات، وباسم المجلس النسائي، وباسمكم جميعا، وباسم أهالي دير الأسد جميعا، نرحب بكم جميعا ونرحب بالضيوف الكرام اللي شرفونا. واسمحوا لي أخص بالذكر الفنان الكبير أبو صالح المنبلي، أبو حسن وزاكي والأخ الجليل وكل الضيوف اللي شرفونا مليون أهلا وسهلا بكم. احنا بنعمل تقدير بالجانب الأخلاقي. أهلا وسهلا بالجميع. بالنسبة إلى برنامج اليوم زي ما تفضل الأخ أبو الأمين كفيت وفيت والله يعطيك العافية، لما نتوجهوا شخصيات معينة بالنسبة للبرنامج رحبنا في عرض هذا الفيلم المشرف للجميع، وأبدينا استعدادنا التام من أجل تنفيذ هذا المشروع أو هاي الفعالية اللي في نظري مهمة جدا، واللي بدي أقوله لجمهورنا الجميع. هاي اليوم فعالية مهمة جدا. في الأسبوع الماضي المجلس النسائي كمان قام بفعالية في عرض مسرحية كيف وليش للفنان يحيى أبو جمعة، وقبلها بأسبوع كمان المركز الجماهيري مع المجلس المحلي كمان كان فعالية لمسرحية اللي هي اسمها الناس أجناس. الفعاليات كانت والفعاليات مستمرة. كان في ملاحظة الأسبوع الماضي في موقع معين إنه إحنا بدنا مشاريع. اللي بدي أقوله المشاريع مهمة وبدنا مشاريع وعملنا مشاريع ورايحين نعمل مشاريع لا إلها أول ولا إلها آخر، ولكن الله سبحانه وتعالى ما خلق الدنيا في يوم واحد. طول الروح مع الوقت وبأسرع وقت كل شيء بيصير إن شاء الله. واللي بدي أقوله بالنسبة لهذه الفعاليات هي لا تقل أهمية عن باقي المشاريع. اليوم سواء مجلس محلي في عنده دوامه وموظفين في عندنا الدوام تبعهم وطلاب في عندنا الدوام تبعهم وعاملين في عندنا الدوام تبعهم وطلاب في عندنا الدوام تبعهم، ولكن ماذا بعد يوم العمل؟ احنا ملزمين بالاضافه لعملنا في المجلس المحلي وبالاضافه كل انسان بيعمل واجبه في عمله نلاقي اطار ما بعد يوم العمل او يوم الدراسي لطلابنا وطالباتنا، للصبايا والشباب، للنساء والرجال، لكبار السن، لكل انسان وانسان. من هذا المنطلق احنا بنرحب وبنشكر الجمعيه جمعيه او اعضاء جمعيه ثقافيه، ونشكر كل الجمعيات، واحنا بنناشد زي ما ذكر ابو الامين كل انسان في عنده راي معين او في عنده فكره معينه لطرح برنامج معين، المجلس المحلي بيرحب بهذا الشيء، والمركز الثقافي المركز الجماهيري بيرحب بهذا الشيء، وكل دير الاسد والقرى المجاوره بترحب بهذا الشيء. فمن هذا المنطلق احنا بنرحب بكم جميعا وبنشكركم الجميع على حضوركم، وان شاء الله بنلتقي دائما في مناسبات طيبه، وبنحييكم مره وصالح كل مره انت ونجدك بمنار التوفيق، وان شاء الله بتضلوا عنوان لمجتمعنا الجميع. بارك الله فيكم وشكرا لحضوركم. بدي اطلع لموضوع معين.
الاشخاص بيقولوا ما انتهيناش. موقع المجلس المحلي، مجلس محلي دير الاسد فعال وشغال. في خلال اقل من شهر اطلع عليه اكثر من 40,000 شخص، وكل هاي البرامج اللي موجوده في المركز الجمعيه او غيره، وكل عمل بيقوم فيه المجلس المحلي موجود في موقع المجلس، وطبعا لازم نعلن عنه في موقع المجلس. هذا الشيء ما بقول انه نقدر دور جمعيه جيران، موقع جيران مشكور يا ابو كريم بارك الله فيك. هاي الفعاليات زي ما ذكر وكلياتنا متعلمين وكلياتنا اليوم نفوت على المواقع. انا اللي بطلب منكم الجميع تراقبوا يوميا في فعاليات وفي شغلات وفي مشاريع وفي برنامج لعملنا الجميع. نتوجه انتم تتوجهوا للموقع تبع اللي تابع للمجلس المحلي والمسؤول عنه عمر القاسم مشكور. اي خبر او اي شغله بالاضافه اللي احنا ننشرها الموقع هو لآل دير الاسد وللمنطقه جميعا، وكذلك الامر بالنسبه لموقع جيران. بكرر الشكر للجميع بارك الله فيكم. اليوم اهلا وسهلا بكم. شكرا. هل بيحلموا في بيوت معموره وعيشي رغيدي في كنف عزه؟ أم بيحلموا بالعيد والأنوار ولابسين من الفرح بزة؟ هل بيحلموا بحقل القمح أزهار بيتمايلوا ومع كل نغم هزة؟ أم بيحلموا مع سرب من أطيار بعاد مرمى الشبك والرزة؟ أم بيحلموا في القمر إنه صار أقرب إليهم من بعد قفزة؟ هل بيركبوا الميات على موجات أو بزرعوا بأرض الوطن أرزة أو برسموا من حلمهن لوحات أو بيقرأوا بمدح النبي الهمزة؟ منين بدهن يحلموا الأحلام؟ منين بدهن يحلموا الحلمات والوطن مات وما حدا يعزي؟ ما بحلم الجوعان من خبزات، ما في قمح والأرض مبتزة، ما بحلم العطشان من ميات صاروا من هموم الظهر مزة. هيهات يحلم من عري هيهات ثيابه وهت درزة بعد درزة. لحن الشجاعة طفل غزي بحلمه، لحن الشجاعة طفل غزي بحلمه بعزفه، والتاج عملوك العرب بخزي. مهما تلفوا من الأسى لوعات بيرفع على الصاري شراع المرجلي، فارس عمهره والشرق عنزي. عمر قصة فتى فلسطيني له حلمه الخاص به. مثل أطفال غزة لا فرق بين الضفة وغزة، إنها الدولة الفلسطينية التي لابد أن تقوم. عمر قصة فتى فلسطيني له حلمه الخاص به. ترى هل ينجح في تحقيق حلمه وتجسيده على أرض الواقع؟ دعونا أيها الحضور نستكشف ذلك. ولكن أريد أن أشير إلى أن برنامجنا في لجنة الثقافيات أمسيتين لاحقات في عنا في منتصف آذار. أمسية ستكون حول يوم المرأة ويوم الأم، وفي نهاية آذار ستكون أمسية مخصصة ليوم الأرض الخالي. ثم سيأتي البرنامج المفصل للجنة الثقافيات بالتعاون مع المجلس المحلي دير الأسد. لننتقل إلى عمر. طاب مساءكم.